عنده هالتليفون عم برن، ردوا عليه، الا لازم انا اجي ارد عليه يعني. ولي امي عم تتصل. مين؟ امك؟ اوعك لا ترد، اوعى يكون ببالي. كيف يعني ما رد؟ كيف يعني ما رد؟ الو اهلين امي، كيفك؟ شو شبك؟ شوفي شوفي. لا ما في شيء، ما في شيء، بس عم بتقولي بدها تيجي تزور عنا كم يوم. شو؟ وين دخيلكم قلبي؟ وقف قلبي دخيلكم. قولي دخيلكم ايش عامل؟ اجت كرنيبه. قولي دخيلكم، الله ما خلص من لساني انا، ايش عامل؟ رايحة اعمل حالي نايمة وانتهينا. ولكم عبادة، وين رايحة؟ وين رايحة تركتيني لحالي معها؟ تعي لهون، تعي لهون، خليك انت معها، مو هي امك. يخرب بيتك وبيتها، يخرب بيتكم من حولكم. قولي اجت اجت، يا لطيف يا لطيف، يلا يلا مين؟ يلا يلا مين؟ شو هاد؟ ساعة تفتح الباب ولك شخاط؟ خلصنا امي خلصنا، ايش هالكلام هيك؟ انت بطلي هالعادة بقى، وعم ترفع صوتك بوشي ولك. يا سيدي شخاخ وروح طول عمرك شخاخ، فهمت ولا؟ ما فهمت، ما فهمت، ما خلص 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 خلص، اللي بدك اياه بتشوفيه انت مناسب يا ست الكل. ولك لسه عم وقفني هون، قسع هيك قسع هيك. تفضلي تفضلي تفضلي، اهلا وسهلا، تفضلي. الحرباية مرتك وينها؟ بلشنا امي، بلشنا من وسطك لسه، يمكن نايمة تعبانة لانه. لا يا تعبانة عم تقلي، يعني ما عرفت انه انا جاي وراحت عملت حالها نايمة. بسيطة، انا بفرجي لك اياها، بسيطة. لمين هاد؟ بدي اخذ دور لغاية ما يجي صاحبه، يجي صاحبه. ايش هالصوت هاي؟ مين مشغل اغاني برا؟ لك شو هالاغاني شغالة برا؟ ايش هالقلة الذوق هاي؟ من اول ما بتقلب بيت كباريه، يخرب بيتها من حالها. لك هاي ستي، ايمت جيتي انتي؟ مين؟ عبادة؟ هذا انت عكروت، وين مجودي؟ شو عرفني انا؟ انا هلا فوق ما بعرف وينه والله. هات شوف لك عكروت، احكي لي نجحت بالاول اعدادي انت مش حالك؟ لا لسه، انا اول اعدادي انت، انا خلصت الجامعة. نجحت يعني؟ نجحت يعني نجحت؟ ايه نجحت. شبي؟ يعني نجحت ولا سقطت؟ ولا سقطت مثل ابوك المغضوب على طول مسودي وشك؟ لا انا ما سقطت منوم. انا ايمت سقطت امي؟ ايمت سقطت انا؟ ايش هالحكي هاد؟ ايش هالحكي هاد؟ سد ابو وراك، سد ابو. مين؟ مرت عمي؟ ماما؟ انت عنا هون؟ يا ميت اهلا وسهلا، ايش هال surprise الحلو اللي عملتي لنا اياه؟ والله كثير انبسطت بجيتك، انا كثير فرحانة كثير انا. ايه اسكتي اسكتي اسكتي، حاج تعملي حالك فرحانة، يخرب بيتك من حالك، حية من تحت تبن، عاملة حالك نايمة مو؟ يعني انت ما عرفت تتجوز غير هالمغضوبة هي؟ روحت عليك نظمية بنت خالتك. ولك خلصنا امي، خلصنا، انا نظمية وانا فتحية. طولوا بالكم يا جماعة، طولوا بالكم، صحيح انت ليش دوما بتقولوا لابوي يا شخاخ؟ خلاص خلاص، اقسم بالله قطع بروحك، خلاص. لانه على طول كان فضحنا بالحارة، والفرشة تبعيته على طول منشورة على البرندة، على طول يعمل تحته يخرب بيته. الفريم عملتك، الفريم عملتك، الفريم الفريم الفريم. ما بتبص بعينيك. والله حياتي ما مسكت. ابو عبيدة، انا ما خرجت اتحمل امك بنوب، ها ما خرجت اتحمل بنوب نلعب بقول لك. خلص ام عبده، اصبري لوقت ما نروح، ايش نعمل يعني؟ ايش بدنا نعمل معها؟ اصبري لوقت ما تروح. وينك عبده؟ هون ستي، ايش في؟ بدي اعمل تيك توك. شو تيك توك؟ شو تيك توك؟ ليش انت بنعرف فيها تطبيق اصلا؟ انا مشهورة عليه وعندي fans اصلا، رايحة ابهرك هلا. كم يوم قالت لك رح تضل عنا؟ قالت لي اسبوع او اسبوعين مو اكثر. شو؟ مع تحية دي جي. اديله اديله اديله. ايوه بقى. ما في حس منوب، شكلهم ناموا كلياتهم. الله بنشوف. الكل نايم، صار وقت تنفيذ العملية. أنا بفرجيكم، طولوا بالكم. ايش الصوت هذا؟ يا لطيف ايش الصوت هذا؟ ايش عم يصير برا؟ ما هالصوت هذا؟ ايش عم يصير برا؟ ما هالصوت؟ ايش في؟ ايش الصوت هذا؟ يا لطيف يا لطيف، ايش هذا اللي انفجر؟ ايش هذا اللي انفجر؟ شو هذا اللي انفجر؟ شو هذا؟ ما في شيء، ما في شيء، وامي نايمة، ليك الحجة نايمة، ما في شيء. شو هذا؟ ايش الصوت اللي انفجر؟ ايش في؟ انا شاكة بهالحرباية اللي عندها جوا، هي تكون عاملة هيك، انا متأكدة والله هي عاملة هيك. لا مو هي، امي نايمة ليك بريئة، ما عملت شيء. يلا شكله هذا الشيء طالع من عند الجيران، حسينا عليه. انا رايح نام يلا. وانا كمان، روحي قدامي، روحي قدامي، خلص انت كل شيء حطيه بظهر امي، روحي هيك. بسيطة بسيطة بسيطة. يلا معودة، يلا معودة لسه نايمة؟ قومي يلا. اوه ايش هالكبل هاد؟ وقش عم وقش عم طفي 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 طفي. ما عملت شيء، ما عملت شيء. طفي. وقع حالي، وقع حالي، شيل شيل الفيشة من البريد، شيل شيل شيل. ايش عامل؟ ايش عامل؟ ايش عامل؟ ايش عامل؟ وقش عامل؟ لحولي لحولي. لا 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 لا. والله ما في غيرك يا حرباية، والله ما في غيرك، والله عرفاني ما في غيرك، ما في غيرك. حلك عندي بسيطة، طولي بالك. أنا بفرجيكي يا ختيارة الجن، أنا بفرجيكي، طولي بالك. ايش هالأصوات هاي؟ ايش هالأصوات هاي؟ منو هاد؟ أنا الجني المجنون، بدي آخذ روحي. شو؟ أنا جني؟ أنا جني ما جني؟ أنا جني؟ لازم تتركي البيت وتروحي يلا فورا. لا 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 تقرب علي بلو فورا، هلا بلو فورا لا تقرب علي. بالله شو؟ دخول حمام مثل الطوع لأنه أنا بفرجيكي يا حرباية.